السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أكلتنا النهاردة جميلة ولذيذة و... ومكونين اتنين بس. والأكلة دي يعني هتبسطك وتسعدك وتديكي باور ودفى وكل حاجة حلو. يعني بصوا بقى من الآخر، تعالوا بقى نسمي بالله ونصلي على رسول الله ونشوف الأكلة الحلوة الجميلة دي. انا جبت كيلو بطاطس بس مفيش غيره ب23 جنيه. الصغيره دي ب23 جنيه، والكبيره منها ب30. طبعا كانت كلها طينه. انا نقعتها في ميه وغسلتها بالسكوتشه بتاعتي دي. السكوتشه بتاع الخضار طبعا لازم نغسل الخضار كويس، خصوصا الخضار اللي فيه طينه او تراب نغسله بالسكوتشه دي. تمام تمام يا ام محمد. غسلت البطاطس بتاعتي بقى ونضفتها كده، وهنبتدي بقى نقشرها. متقشرهاش بالطريقة دي، اوعي تقشريها بالطريقة دي، الطريقة العادية بتاعتنا لا. اجرديها كده زي ما انت شايفة اهو. زي ما بتجردي كده الكوسة او الجزر. تمام. هيطلع منها بقى قشر رقيق خالص كده، لانك لو قشرتيها التقشير العادي بتاعنا مش هتلاقيها قد البليه. وكمان دي بطاطس جديدة والقشرية بتاعتها بتبقى خفيفة جدا، بتطلع بسرعة، ممكن تجرديها بايدك كده. تمام. تمام يا ام محمد. هوريكم كمان واحدة اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. شوفوا القشر بتاعها خفيف جدا. وهي مش مستاهلة ان انت تقشريها بالطريقة العادية بتاعتنا. علشان هي الحباية صغيرة اصلا، ولو قشرتيها بالطريقة دي. وكمان البطاطس الجديدة لازم تتقشر بالطريقة دي، ما بتتقشرش بالطريقة العادية. تمام، بتتجرد بالطريقة دي. تمام. قولوا لي تمام يا ام محمد. صلوا بينا على النبي يا جماعة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. خلاص قشرتها كلها وغسلتها بقى غسلة تانية. هبتدي بقى ان انا ايه، اشقها بس كده ايه شقة صغيرة، اعمل فيها فتحة صغيرة كده. كل بطاطسية كده هعمل لها شق صغير بالسكينة، مش هفتحها كلها. تمام، عشان ايه تتملح معايا من جوه، ما تبقاش دلع من جوه، ما تبقاش حقيقة من بره ودلع من جوه. لا، اما تشقها كده هتبقى مملحة من بره ومن جوه. عندي مية مغلية بقى وحطيت فيها ملح. الحقيقة بتاعك طبعا ظبطيه ما تخليهاش حاجة، وهنسيبها تتسلق. ونروح نشوف الأكلة الجميلة التانية بقى، الطبق التاني ده التحفة ده الجميل اللي محدش بيقدر. بصوا بقى، محدش بيقدر يقاوم الرنجة دي زي حالتي كده. قولولي ولا انتوا رأيكم غيري؟ انا ما بقدرش اقاوم الرنجة والفسيخ والسردين والكلام ده كله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صلوا بينا على النبي يا جماعة. هنفتح بقى الرنجاية من ظهرها كده زي ما شفتوا، وزي ما انت شايفة كده سلكي بقى بطنها والسلسلة بتاعتها والدماغ بالطريقة دي سهلة خالص اهي. شايفين؟ ايوه كده. وهبتدي بقى ان انا القشرة بتاعتها كده اهو، او الجلد يعني زي ما انتوا شايفين كده. بنخلي الجلد طبعا ما بيتاكلش اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. الاكله دي كلفتني بصوا كيلو الرنجة، وهشوي بقى رنجايه زي ما انتوا شايفين كده. سخنت الجريل وطشيتها على الجريل، وده شكلها بعد ما استوت زي ما شفتوها. وهقطعها بقى كده. هقطع، انا عملت 2 كده. زيت، لا مش هحط زيت، انا هحط ليمون بس. ودي اللي استوت بقى في الجريل اهي، دي المشويه. عسل يا ولاد عسل. الله الله الله، ايوه على الريحه. الريحه جميله، الريحه جميله. هاتوا الاكله دي. بصوا كيلو الرنجة ب95 جنيه. تمام. وكيلو البطاطس قولوا ب25، هي ب23، تبقى 120 جنيه بس. ادي الاكله الجميله الحلوه، وهتاكلي وتشبعي وتوكلي ولادك وتوكلوا البيت كله بالاكله الجميله دي. 120 جنيه هتاكلي وتاكلي البيت كله. تمام تمام يا ام محمد. خلصنا بقى الرنجة وحطيتها كده على جنب. هنطلع بقى البطاطس. استوت معايا اهي وبقت زبدة. زبدة. البطاطس الجديدة دي بتبقى جميلة قوي يا ولاد. دايما هاتوها. هي غالية شوية معلش بس رخيصة. هي غالية بس رخيصة، يعني جنب اللحمة والفراخ بتبقى رخيصة يا جماعة. معلش بقى مفيش لحمة وفراخ الايام دي. هحط بقى الطاسه بتاعتي واحط فيها، حطيت معلقه زبده وشويه زيت. تمام. وهنزل بقى بالبطاطس بتاعتي كده احمرها واديها اللون الجميل اللي شفتوه في الاول ده. تمام يا حبايب قلبي. تمام كده.
نزلت بقى بالبطاطس كلها اهي، هو كيلو واحد بس على قد الاكله، علشان ما فيش حاجه تفيض ولا تترمي. تمام. تمام يا ام محمد. ما تصلوا بينا على النبي يا جماعه. لو وصلتي معايا لحد هنا بقى في الفيديو حطي لي لايك وشير وفعلي الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. الله الله الله. هو ده الاكل اللي يفتح النفس، اقسم بالله هو ده الاكل اللي يفتح النفس يا جماعه. انا هنا في الطبق قدامكم اهو، انا قليت رنجه عشان انا بحب الرنجه المقليه. شويه زيت وقطعي حتتين رنجه كده وروحي طشاهم في الزيت. وهنا بقى البطاطس بقى اتحمرت وخدت لون جميل اهي زي ما انتوا شايفين. الله الله الله، ايه الجمال ده يا ام محمد، ايه الحلاوه دي، بجد تسلم ايد، بجد بجد تسلم ايد. هاتي بقى هاتي التومه كده، معلقه تومه اهي، وشويه كزبره، ولو عندك بابريكا بقى، للاسف ما عنديش بابريكا خلصت ونسيت اجيب. وشويه ملح بقى صغيرين، وقلبي الكلام ده كله مع بعض. الله الله على الجمال وعلى الريحه، اقسم بالله الولاد قاعدين بره بيقولوا لي الريحه خطيره، الريحه خطيره، ريحه البطاطس وريحه الرنجه كده المشويه طالعه خرافه. شويه خضره بقى، بصل اخضر، طماطم مقطعه، واعصري عليها ليمون وكلي. الله على الجمال، شايفين الجمال يا جماعه، شايفين الجمال. الله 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 الله، بجد اكله جميله ومشبعه ومغذية وتفتح النفس. كده ولا مش كده؟ كده طبعا والله. انا بقى كان عندي فجل وجرجير غسلتهم وحطيتهم جنب الاكلة الجميلة دي. بس كده، ودي كانت اكلتنا النهاردة، اكلة موفرة واكلة لذيذة وجميلة وتغيير. يعني بصوا بقى من الاخر، والله اكلة من الاخر، اقسم بالله انا بحب الاكل ده عن اللحمة والفراخ. ايه رأيكم بقى؟ اتفضلوا معانا، وبألف هنا وشفا للي أكل، وبألف هنا وشفا للي هتعمل الرنجة النهاردة وجنبها بطاطس بقى. ممكن تحمري البطاطس، ممكن تسلقها وتهرسيها مع توم وبيض كده، يعني شكلي الأكل اللي بتحبيه اعمليه. وده بقى الطبق اللي أنا بموت فيه، الرنجة المقلية. أنا ما بحبش أكل الرنجة نية، بحبها مشوية يا إما مقلية، لانها بتتعبني بصراحه. الرنجه النيه دي بتتعبني، فانا بشويها او بقليها وبتبقى خطيره يا جماعه. جربي تقلي الرنجه اهي. انا طبعا عملت شويه صغيرين كده. ودي بقى كانت اكلتنا النهارده. يا رب تعجبكم. استودعكم الله، اشوفكم في فيديو جديد، مع الف سلامه.